السلام عليكم إخوتي المتابعين، معكم أخوكم أسامة في قناة بوستي. واليوم أردت أن أراجع معكم جهاز إلكتروني أو منزلي آخر من شركة إيريس. هذا الجهاز هو غسالة صغيرة كما تلاحظون، حجمها صغير يعني جدا صغير، تناسب فقط شخص أو شخصين. و يعني إذا كنت يعني تعيش وحدك فهذه الثلاجة مناسبة لك. كما تلاحظون المحتويات كتاب الاستعمال، دليل الاستعمال كما تلاحظون. هذا هو. تحصل على الشركة عامين ضمان صيانة مجانية. هنا بعض الأنابيب والأشياء هنا. وهذا يعني للغسيل، يمكن استخدامه. ويمكن أن تغسل بهذا، يعني يمكن أن يكون للتجفيف. تضع هذا الشيء هنا فتقوم بالتجفيف، تثبيته. هنالك بعض المداخل هنا لم تسع، فتقوم الغسالة بالتجفيف عندما تنتهي من الغسيل. طبعا هذا الجزء تستخدمه للتجفيف، وهذا الجزء تستخدمه للغسيل. يعني فيه هذه الدعامات التي تدور للغسيل. سنجربها بعد قليل. هنا يعني يمكن استخدام الصابون أو شيء، لا أعرف أين هو الصابون. فقط نفتح هذه الأجزاء هنا. هذا الكيبل كان ملتصق في الخلف، نقوم بتركيبه بالمقبس. ونفتح الجزء هذا، يفتح. هنالك يعني أين هو هذا الجزء؟ تعديل الوضعية. وهنا هذا يعني الوقت دوران، كما تلاحظون توقف بسرعة. تختار يعني كم من الوقت الذي سيدور به. يعني تضع الغسيل هكذا يخل الماء، فتبدأ تغسل لك الأشياء والملابس. هنا بعض الخيارات، كل ما زدت الوقت يستغرق في الغسل. هنا يعني فيدونج، إذا أردت أن تقوم بتفرغة الماء، فوكس هنا في هذا الخيار. إذا وضعت هذا الخيار هنا يعني فيدونج، يعني سيقوم بتفريغ الماء ومحتويات الصابون من الخرطوم. من هذا الخرطوم أين هو؟ كان هنالك خرطوم، لا أعرف أين ذهب. كان خرطوم في الخلف. نعم هذا هو. هذا الخرطوم سيتم تفريغ المحتويات الغسالة باستخدام هذا الخيار فيدونج بالفرنسية. هو فيدونج فقط، يعني هذا عمل فيدونج هنا. هذا هو. هذه فائدة الزر، يعني لديه فقط هاتين المرحلتين. هنا عندنا أغيتي توقف رقم 3، 2 اللغة الفرنسية.
يعني توقف هنا أعطيتي تشغيل على حسب هذه النقطة. يعني كل ما زدت هذا يستطيع كما قلت يمكن استخدام هذا للتجفيف. وهنا يمكن وضع الصابون عبر هذا المنفذ، كم سكبوه هنا فيبدأ يخرج من هذه المنافذ بكل سلاسة. المهم هذه هي يعني مراجعة للثلاجة. يعني الثمن الخاص بها تقريبا لا أعرف، لا أتذكر، ولكن كان 9000 دينار. 9000 دينار ما يعادل 9000 ما يعادل 90 دولار بسعر الصرف البنك وليس السوق السوداء. يعني 90 دولار تحصل على هذه الثلاجة، عفوا هذه الغسالة يعني الصغيرة، والتي تصلح للأفراد الذين يعيشون وحدهم. يعني ليست عائلة كبيرة فقط يريد أن يغسل ثوب فقط أو عباءة خفيفة الوزن. لا أعرف وزن كم تحمل من وزن، لا أعرف، أظن 5 كيلو، لا أعرف، لا أستطيع الجزم لك بكمية، ولكن لا تستوعب كميات كبيرة من الملابس. المهم هذا هو المراجعة لهذه الغسالة. أرجو أن تنال إعجابكم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.